الشباب صباح النور، الشباب والشابات صباح الخير عليكم. كنتواجدوا الان في كرويدن. شنو وقع لنا سيدي نهار الجمعة؟ نهار الجمعة في الليل مشات لنا هاد الدجاجة هادي كيف كتشوفوا معايا. اذا حبسنا من الخدمة، كنا خايفين تزاد، درنا لها التشريطات هنايا وجربناها البارح، ضربنا بها وقيلا شي قول 100 100 160 240 كيلومتر، ولكن ما دات حتى شي حاجة. كيف كتشوفوا معايا سولناهم قال لك تقدر تسوقها. دابا حنا جبناها لهم، اتصلنا بهم نهار الجمعة في الليل، قلنا لهم راه المشكل شنو وقع مع الشركة ديال التامين، حيت كتدخل هذه في التامين. اشنو وقع؟ قال لك اسيدي جيبها لنا نهار الثلاث ولكن خصك تسوقها. جينا عندهم هنايا ال auto screen، auto windscreens، جبنا لهم من لهنايا. هذه كتسمى المناطق الصناعية عندهم هنا، كتكون ديك المناطق الصناعية كيف كتشوفوا معايا تجي كاملة. هذا ال glasses، الزجاج مسيب هنا ديال الطوموبيلات. شوف شحال من طوموبيل داروا معنا مع 1:30. اذا خلينا نشوفوا هاد الامور كيفاش تخرج. الحمد لله اللي جبرنا هاد ال rendez-vous هذا اليوم، يعني اثنين ثلاث الجمعة ما خدمناش، الجمعة الليل، السبت والحد والاثنين والثلاث. اذا خلينا نشوفوا الامور كي تمشي معاهم هنا، نطلبوا من الله سبحانه وتعالى تدوز الامور بسلام باش غدا ان شاء الله نصبحوا في الخدمة ديالنا. يلا الاخوان يصاوبوها ونتصلوا ونوليو عاوتاني فيديو نكملوا الفيديو ديالنا. no smoking، الطاكسي كاع كامل هنا كتجبر فيه ديك العلامة راه هي no smoking، يعني ممنوع التدخين. يلا الاخوان تحياتي للجميع. ال office عندهم من داخل كتوصل كتبليكي على ديك please ring the bell، ring bell on arrival. قال لك بليك على ديك راه هي كتصوني عليك يخرج عندك يهضر معاك. ها الشواهد اللي عندهم، هادو الشواهد اللي عندهم في ال office كيف كتشوفوا معايا، وكتسنى يسالي هذاك يدوز عندك انت. هادي الاستقبال فين كيديروا الناس. كاين هنا الماء وعندهم الفوق طبعا كاينه التلفزة وعندهم الفوق طبعا. هذه الامور كيفاش كتمشي هنا. يلا نتسناو راه الطوموبيلات كيتسناو برا وحنا جالسين كنتسناو هنا داخل. تحياتي للجميع. كنقولوا اللي عنده شي حرفه كيتقنها وجا لهاد البلاد السعيدة راه ممكن يدير الفلوس، يعني الا كان عنده حرفه. ها الرويضه فيها مسمار، المسمار هنا ب20، يعني 20 جنيه استرليني تقريبا 25,000 فرنك باش حلاو يصاوبها. يعني النهار ديال الدجاجة صاوبنا الدجاجة جبرنا مسمار في الرويضه. ها الدجاجة كيفاش دايرة، ها هي تصاوبت ديك الهرسه اللي شفنا تقريبا تقامت علينا، كتخلص l'assurance وكتعطيهم واحد 100، هي تقريبا واحد 125 فرنك يعني 1250 درهم. جبرنا الرويضه نصاوب، يعني الرويضه يلاه دوزنا لها ال MOT last week. شنو ال MOT هنايا؟ هو la visite. باقي عندنا الرويض شوية فيهم الضو نخدمو بهم نكملو بهم مع راس العام، بعدا كتكون شوية الخدمة وديك الساعة نبدلوهم. يعني هادشي اللي كاين. هادو كنا خديناهم جداد تقريبا واحد 1500 الوحدة، 150 جنيه استرليني تقريبا واحد 200,000 فرنك. هادو باقي جداد، هادو اللي تنكلو شوية. اذا الاخوان الامور ديال الدجاجة دازت بسلام. غادي ندوزو دابا نشوفو الرواد ونتوكلو على الله. الناس ديال الحرف، ها الحرف اللي مقبولة، عندك الميكانيك، عندك الروايض، الا حصلوك عندك الرويضه. الرويضه ماشي قانونية، عندك 3 نقاط و2,500,000، 2500 جنيه استرليني. هذا القانون اللي عندهم هنايا كيفاش داير. يلا الاخوان السلام عليكم.